رح نبلش المقلب وراح اتصل فيه على اساس انه انا معصب، ها، معصب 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 هيك، ودي اليوم افتح جبهة مع الجيران واخرب الدنيا وانا مالي سائل على شيء اسمه اوروبا. okay يا رب، بسم الله الرحمن الرحيم. نرفع الشيرات لل 200 يا جماعة، الشيرات لل 200. سناب شات تبعي هاد والانستغرام تبعي هاد. يا رب رح نبلش. يا رب يا رب. الو. الو. الو عمار. ايه. شلونك؟ عمار بقول لك شغله، الك ولا للديب؟ عمار الك ولا للديب على السريع؟ قال لي الك ولا للديب على السريع، احكي لي، انا ما معي وقت، ما معي، انا كثير معصب، كثير معصب انا اليوم. الك ولا للديب؟ ايش في؟ قول لي ايش في؟ الك ولا للديب؟ الك ولا للديب؟ قال لي. لا قل لي حبيبي. حكي الك ولا لل فهمني ايش في لحتى اخبرك. الك ولا للديب؟ الك ولا للديب؟ انا اليوم في اليوم بدي ابتلي، انا اليوم بدي ابلش، انا اليوم بدي اخرب الدنيا. ترى لا اوروبا ولا شرطه ولا حدا بيأثر علي، انا بدي ابتلي اليوم، اليوم في بلا. الك ولا للديب؟ ايش في؟ ايش صاير معك؟ ايش صاير معك؟ الك ولا للديب؟ عم بحكي لك من الاخير، خليك معي. خس الديب، ايش صاير؟ ها خس الديب. عمار. ايه عمار، انا ابن عمك ولا مالي ابن عمك؟ ايه. ايه اسمع، بتروح تجمع لي اولاد عمك كلياتهم اللي بالمانيا، بتعبي لي 4 سوزوكيات مع 4 ترتيرات مع 4 جيب شوفورليه، وبتدوسوا لهولندا. هلا بربك هيك صاير الحكي اصلا؟ هلا على بربك هيك صاير الحكي اصلا؟ انا بعرف، انا من اول والله العظيم اول ما شفت تليفونك عرفت انه في وراها مشكلة. يا حجي انا ياما واقف معك بمشاكل، انا ياما واقف معك بمشاكل. نسيت يوم اللي وقفت معك انا بحلب على دوار الصخور وعلقنا مع عشيرة البري؟ نسيت يوم اللي علقت معك وقفت معك انا بين 400 زلمة، بين 400. هذيك المرة. هذيك المرة لما جيت عند اولاد اختك كرمال ticket القطار، وهلا مشان جيرانك. يا حجي 400 زلمة، 400 زلمة 2009 دخلت بيناتهم شطبت لك اياهم كلهم بعتهم عشيرة البري. هلا هيك هيك مشان انا عم بحكي لك انه تعالوا لمن. النبي فهمني القصة يا اخي، فهمني. يا حجي انا اليوم بدي ابتلي، انا اليوم في بلا، انا بدي اياك تجمع لي اولاد عمك تجي لعندي لهون. لك بلا مع مين؟ بلا مع مين؟ مع الجيران حجي، مع الجيران، مع الجيران. بدي ابتلي مع الجيران يا حجي. اذا بضرب بالبيت بده يطلعوا يشتكوا علي، اذا بسعد بالبيت بده يشتكوا علي، يفضح عرضه لسه كل شوي بوليس بوليس بوليس. ابو علي، ابو علي يستر على النبي. فهم بس كلمتين، فهم بس كلمتين. اذا لاحقني لإلي مشان مشاكل ومصالح يا اخي لا تحاكيني. يا حجي يا حجي، لك مو على اساس نحن اولاد عم واخوان نحن؟ اخس عليك. لا يا عمار، لا يا عمار، يوم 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 اللي كنت نحن هون باوروبا، انا بطلت مشاكل وكسرنا الدفع. يا حجي انا ما عندي اوروبا، اوروبا مو اوروبا ما بعرف. تيجي تقول لي على الان مع الجيران، على الان مع مدري شو، اقسم بالله اول ما شفت تليفونك عرفت في مشكلة. يا حجي اول ما شفت تليفونك عرفت في مشكلة. ها ها، قال لي مالك كفو، قال لي مالك كفو شغل قتيلات وما قتيلات، بس اخس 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 على الساعة، اخس على الساعة. لك لك هذيك بنت العساسة يوم اللي راحت لطشتها وابوها طلع وكان يلبس داخل الكف وانا مسكت له ايده هيك وخبطته بالبوكس. وين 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 وين؟ نسيت انت كل هالحكاية؟ ايش مسكت وش عملت؟ لا تبرق تعمل فيها 5 و10. هلا هيك صار حكي، جاي تضربني 100 اذا من نية اذا لا ما بضرب من نية، بس مثل ما كنت انا معك كفو كن معي كفو. تضربني من نية يا الحكي، عم تضربني من يا حجي مثل ما كنت مع ما بيسمع فيها. مثل انت هذاك النهار ما تيتروا عليك خمسة، ما تيتروا عليك خمسة قدام باب المدرسة بسيف الدولة ولا ما تيتروا عليك؟ ومين اجى خلصك بيناتهم؟ كان ربط الشنتيانة بخصره ولتلو السبع مو من ايام الابتدائي، من ايام الابتدائي. وهلا يوم الابتدائي بدي اعرف، وبدي ابتلي مع الجيران، وبدي افتح جبهة مع البوليس. بس انا ما بحكي يا ما عامل معك، بس انا مالي حكي. يا حجي شو عامل معي؟ انت حقك كفين، انت حقك كفين، انت حقك كفين. حقي كفين، لا تتصل علي. يا حد كفين، لا تتصل علي. يا حدي من القلة ما عندي حدا غيرك، بدي اياك، بدي اياك. انا يا ما عامل معك منيح، بس كل شخص بيعمل في اصله، فاهم؟ يا عمار، عمار لا تقلي بعمل باصلك ولا تقعد تسمعني هذا الكلام. انت كفو ولا مالك كفو؟ من الاخير بدك تيجي وتخلصني اليوم اللي انا ببتلي لحالي، بدي اقتل حالي واخلي ياخذوني بالطيارة، ياخذوا جثتي على سوريا. نحن هون باوروبا بعيد عن الشر وغني. انا زلمة بدي اروح اجيب عيلتي، انا جاي لهون بدي اجيب عيلتي، اطال ولا مشان ماني ناقصني اروح أطرح. يا حجي بدي ابتلي انا اليوم، انا اليوم بدي ابتلي، انا اليوم بدي ابتلي، بدك تبتلي معي ولا لا؟ ابتلي مين ماسكك؟ ابتلي ابتلي لحالي يعني. اخس عليك يا عمار، اخس عليك يا عمار. لا تقول لي اخس، كلمة اخس لا تقول لي اياها، كلمة اخس لا تقول لي اياها، انا ما بتعامل في هالكلمة. كلمة اخس لا تسمعني اياها، الله يرضى عليك ابو علي. عمار عجان الحديد، عمار عجان الحديد، نسيان، نسيان، نسيان الايام اللي انا وقفت معك فيها، نسيان يوم اللي كنت عم بتلطش بنت العساسه. مشكلتين انا روح اتفرج، انا اكل سكينة من وراك يا زلمة، ايش بك؟ يا حجي ليش انا ما اكلت سكينتي من وراك؟ ما تتروا علي بيت بري كلياته، ما تتروا علي باب النيره، ما تتروا علي؟ بشغله كرمال تلطيشه بنت، كرمال كف تجي تضرب فيني من نيات؟ يا عمار، يا عمار انا ما بتحمل، يا عمار انا ما بتحمل. اليوم بدي اعتلي بالجيران، بدك تكون معي ولا لا؟ انا اخوك وصاحبك ويا مواقف وبلا منيتي على حالي، منيتي على حالي، منيتي على حالي، بدك توقف معي ولا لا؟ ابو علي انت بتعرف مين انا، ابو علي انت بتعرف مين انا، بس كلمة اخ جابت اجل، ليش يعني؟ هدي هدي، لا، لا تحكي، اسمع اسمع، لا تحكي كلمات زائد 18، بجوز الخط مراقب لانه مع الجيران والبوليس عم بدور علي. ايه يا ابن حلال، يا ابن حلال، يا عمار، عمار، خلص هلا. ايه فهمني بس، فهمني القصة، فهمني القصة، فهمني القصة، فهمني القصة. عمار فهمني القصة، فهمني القصة ايش في؟ خيو انا بحكي لك، فهمني القصة عن جد، انسى كل الكلام، فهمني القصة. طيب اسمع، روق انت، هدي هدي، لا تعصب، ماشي؟ كل شيء الا هدي. انا اكثر من هيك، ما انا أكتر، انت بتعرفني يعني، انا اكثر من هيك تهداي ما في عندي. خيو اسمع، انا بجيك بالحديث، اسمع اسمعني انت وروق لي دماتك، ماشي؟ وانا اخوك وصاحبك وابن عمك. بسرعة يستر على النبي، احكيني بسرعة يا حجي. خلص جايب بالحديث، ليش مستعجل انت على رزقتك؟ نحن مع عدم مؤاخذة ما لنا رفقات فيسبوك وانستغرام وتويتر، رفقات نحن على ارض الواقع، ما لنا رفقات هيك، صح؟ ابو علي انت ديولي ايش يعني، ايش ترتيبتك؟ يا حجي انا بدي احكي لك، انا بدي احكي لك ايش المشكلة؟ بفهمني ايش المشكلة مشان اعرف ايش ادبر لك اياها، شلون اصرف لك المشكلة؟ بيني وبينك؟ ايه الشرطة عم تدور علي، وانا متبهدل بهدلة الكليب، ومالي عرفان يا قاتل يا مقتول اليوم، والجيران اللي عندي هدول ما عاد اقدر عليهم، واليوم اجتمعوا علي اولاد الحارة كلياتهم، اولاد الحارة بلدي يفضح عرضهم، لك كف، لك الكف لولد ما تقدر تضرب كف هون يا عمار، لك اذا بدك تخرط ولد كف هون تنسجن اقسم بالله. لك وين ايام حلب؟ وين؟ وين ايام حلب لما يجي الولد هيك يزعجك تعمل له طج نعمل عن الجابك وكذا. ايش في ايام حلب؟ هلا انت على الان في مشكلة، خلي بس طولي بالك، طولي بالك شوي، طولي بالك، بس خلينا نتكتك فيها شوي. يا ابن الحلال انت على الان مع الجيران والشرطة بدها اياك؟ ايه. والجيران بتعرف انك في البيت ولا ما بتعرف؟ انا متخبي بالابو تبع البسكليتات، متخبي فيهم هيك مثل الجرذوم. والله عادة كثير وسخة يا عمار. بدك تكون معي كفو ولا لا؟ والله العظيم اقسم في الله، كرمال هالكلمة اللي حكيتها، بس كرمال كلمة اخصى انا هي بعصتني. خلص محشوم، محشوم بالليل ابو علي، محشوم. بورجيك مين هن بني عجال الحديد. كفو. الساعة 2 بورجيك مين هن بني عجال. كفو. هالشيء راح يكلفني، ها هالشيء راح يكلفني بلاوي، بس ماشي يا حجي اللي بدك اياه. انا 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 بعرفك. في صرمايتك، في صرمايتك. انا بعرف. بخواتهم شوارع، عيب علي. انا بعرف، انا بعرفك كفو. روح روح. انا بعرفك كفو. روح بدي ادبر سيارتين، سيارتي انشمست من ورا هذيك المشكلة. روح. هلا شو اذا لا ضيع، شو اذا بيصير لك مشاكل بلاها. عم بقول لك سيارتي انشمست من هذيك المشكلة، بس روح هلا ادبر سيارتي. اسمع، يلا ضيع شو اذا بيصير لك مشاكل بلاها. اسمع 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 يا عمار، عمار عمار عمار، استنى، الو عمار، هدي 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 شوي، هدي ما بدري، استنى استنى يا ابن الحلال، استنى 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 شوي عمار. ايش لا عم تضحك انت ولا فاتح لي فيها مناحه؟ يا عمار عمار استنى استنى، ما ما ما, مات الواحد. فاتح لي فيها مناحه يا ابن حلال، طول بالك طول بالك طول بالك، ما مات الواحد. ضل فيه طولة بال يا زلمة، اخصو بني عجان هديد ومدري شو. يا حج مالك كفو يا حجي كفو، خلص طول بالك. انا ابو علي، لا طول بالك. انت زلمة وفيك اصل. لا انت زلمة وفيك اصل، ما هيك بنحكى مع الزلمة. يا حجي خلص، كل ما حكيناها لا تقعد تكفرنا هلا، كل ما حكيناها. خلص روح روح، بيناتنا تليفون. خيو اسمع اسمع اسمع، قبل ما اسمع ما تروح ما تروح تجمع اولاد عم، ما تجمع حدا، اسمع ما تجمع حدا يا ابن الحلال، طول بالك طول بالك. مقلب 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 هذا، انا عامل بس على اليوناو، اذا انت ما بتعرف بعمل بس على اليوناو وبعمل مقالب، بمزح معك والله، لا تجمع حدا ولا بمزح معك انا. بربك هيك عم تحكي؟ والله بس هيك حب يعني انه عمار خلص نحن بس شو واكل خرا يا زلمة. يا عم يا زلمة. يقصفوا يا زلمة، اجري صاروا يقصفوا له. يا عمار خلص عمار، عمار والله هيك معلم، معنا 600، لا تسب، معنا 650 بني ادم، لا تسب. مشان هيك عم ليش عم تحكي يا زلمة؟ ما شو وين داحش انت في هالزحمه؟ قال لي انك على مشكلة. لا بس المهم طلعت كفو انت، اول شيء هيك خريتها بعدين طلعت كفو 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 كفو. يلعن، استغفر الله العظيم. عمار خلص هدي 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 هدي، خلص هدي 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 هدي، روق هيك ريح. عمار خلص هدي هدي، اسمع والله بمزح معك، خلص هلا اسمع.